السلام عليكم الخوت الحباب، كما عودناكم دائما الجديد عند وليد. مرحبا بكم الناس اللي كيهمهم الامر، جميع المناسبات والحفلات عند وليد، تنقيف وتزيين العرائس. مرحبا بكم، كل حاجة وعلى حسب الطلب والذوق، أشكال وألوان وموديلات. نتمناو تنال الإعجاب ديالكم، ونتمناو دائما نكونوا عند حسن الظن ديالكم، ومرحبا بكم. حنا ديما غادي نوافيوكم بالجديد، وراه كيتواجد عندنا لا من كراء القاعات، تنقيف، استقبال، المهم طابلة royale، يعني أحسن.